بالحسين، ثق بالحسين، وانا بمجلس الحسين وعلى منبر الحسين ويم ابو علي. امرأة مؤمنة، امرأة مؤمنة ما تعرف سيد فاقد، ما تعرفه. خادمة الحسين تقول شفت مولاة العقيلة زينب بالرؤية، أنا ما عرفتها، قلت لها أنت منو؟ قالت لها أنا زينب. فقالت لها توصين سيد فاقد يقول حسين، بس بصوتي أنا التعبانة. فتصور زينب، وهاي وصية مولاتك، تقبل حسين. تصور يعني صوت زينب وما عاد هذاك الصوت وتعبانة ومرهقة، فتقعد على الحسين شو تقول له؟